السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد العزيز أو مارتز. اليوم جبنا لكم مقطع ما في أحلى منه. طبعا يا جماعة الخير معلش على السحبة، وراح يكون هنا الاستديو خلاص كريم، بس راح يكون هنا الاستديو. طبعا شو اسمه، اضغطوا زر اللايك، وطبعا اضغطوا هذا الزر بالله يا عيال، اضغطوا هذا الزر وهذا الزر كمان، وهذا الزر اضغطوه، حطوا الواتساب وانشروه عند اصحابكم، وانشروه عند اهلكم واصحابكم كل الجروبات اللي عندكم. وطبعا يلا خليكم مع المقطع. وطبعا يا جماعة الخير زي ما انتم شايفين انتوا شو اسمه عنوان المقطع تشويقة للمقطع الجاي. هاي التشويقة مرة يعني المقطع الجاي يمكن روح انت الساعة 9 أو 10 بالكثير 11، شغل جوالك وخليك على قناتي. أول ما ينزل المقطع على طول اتفرج وحط لايكات، وزي ما قلت لك اضغط زر المشاركة اللي دوبي وريتك هو، وانشره في حط الواتساب، انشره في كل الجروبات، خلي كل العيلة تشوف حقتك واصحابك قرايبك كلهم. وطبعا فكرتنا اليوم التشويق هذه ايش؟ راح يكون هنا الاستديو، وراح ينزل لكم مقطع مرة حلو الساعة زي ما قلت لكم 9 أو 11 أو 10. وطبعا ايش كنت بقول؟ صح، ظبطنا إضاءة إن شاء الله، نظبط يعني الاستديو كل شيء، ننزل لكم مقطع مرة حلو. وايش كنت بقول يا ربي؟ اضغطوا زر اللايك، اضغطوا زر اللايك، حرام عليكم انا اتعب هنا. شوف هنا هذه حنجرة تتعب وتطلع صوت وتطلع نفس وتنفس وكل شيء. لا ما تحط لايك، حط، ترى شايفك، حط. شفتك، ايوه شكرا، حطيت لايك، شكرا، يعطيك العافية. اكتب تعليق عشان صح نسيت اقول لكم، هذا افضل تعليق في المقطع اللي قبله. ايش وش اسمه يا ربي، حط لايك، تكفى حط لايك واشترك في القناة يا شيخ. طبعا دقيقة هذه وايش يا ربي، صح يمكن اني افتح قناة تانية حقت يعني العاب سوني وكده، اني العب فيها سوني واصور لكم لعبي وكده، وما ادري يمكن ويمكن لا. اذا تبغوني اكتبوا لي في التعليقات، اكتبوا لي يا عبد العزيز نبغى شو اسمه ايش، نبغى ايش قلت دوبي، أصور مقطع، أسوي قناة تانية حقت ألعاب سوني. ويعني بس هذا اللي كنت بقول لكم، هو راح تشوفوا شيء ما شفتوه في حياتكم. يلا اكتبوا لي تعليقات عشان اطلع لكم هي في المقطع الجاي. ويلا كان معكم عبد العزيز او مارتز، مع السلامة. لما لاي